الحمد لله باقي. سيد قابو أجيتني محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. كان كلامنا ولا يزال في الأمر الأول من الخاتمة، وهو حول بساطة أو تركيب المشتق، هل هو مفهوم بسيط أم مركب؟ لأن ما هو محل النزاع في المقام؟ ما هو منشأ النزاع؟ قلنا في الدرس السابق أن المناطق عرفوا النظر أو الفكر بأنه ترتيب أمور معلومة لاكتشاف أمر مجهول، وأشكلوا عليهم أن تعريفكم لا يشمل التعريف بالفصل وحده الذي هو حد الناقص، ولا بالخاصة وحدها الذي هو رسم ناقص، لأن الفصل والخاصة شيء واحد وليس أمورا كما ذكرتم في التعريف. أجاب عن ذلك قطب الدين الرازي في شرح المطالع، قال كلمة ناطق وكلمة ضاحك وإن كانت كلمة واحدة لكنها في الحقيقة شنو؟ مركبة. ناطق يعني ذات لها نطق، ضاحك يعني ذات لها ضحك. أجاب على ذلك المحقق الشريف حيث قال بأن ذلك الكلام ليس بصحيح. لماذا ليس بصحيح؟ لأنك حينما تدخل كلمة الشيء في حقيقة الناطق مثلا أو الضاحك، فما هو مرادك؟ الشيء بالحمل الأولي أم الشيء بالحمل الشائع الصناعي؟ يعني مفهوم الشيء أم مصداق الشيء؟ إن قلت مفهوم الشيء، هو الشيء عرض عام، فإذا دخل في الناطق هذا معناه أن الذاتي يتقوم بأمر عرضي، وهذا مستحيل. وإن كان مرادك مصداق الشيء فيلزم من ذلك أن القضية الممكنة ستنقلب إلى قضية ضرورية. هذا ما قاله المحقق الشريف وبيناه في الدرس السابق. أورد صاحب الفصول رحمه الله على المحقق الشريف قائل يمكننا اختيار الشق الأول ولا يرد علينا الإشكال، ويمكننا اختيار الشق الثاني وأيضا لا يرد علينا إشكال. أما الشق الأول أي أن نقول بأن مفهوم الشيء دخيل في من؟ في الناطق. مفهوم الشيء يعني بالحمل الأولي، والمحقق الشريف كلامه فيه شقان، إما بالحمل الأولي أو بالحمل الشائع. إما أن نختار الحمل الأولي ولا يرد الإشكال، وإما أن نختار الحمل الشائع ولا يرد الإشكال. أما الشق الأول أن نختار الحمل الأولي، نقول مفهوم الشيء دخيل في الناطق ولا يرد إشكالكم، وهو تقوم الذاتي بالعرض. وذلك لأن الناطق الذي هو فصل وذاتي عند المناطق كلمة الشيء، مفهوم الشيء، مو كلمة الشيء، مفهوم الشيء ليس دخيلا فيه. مفهوم الشيء ليس دخيلا في الناطق بما هو فصل منطقي ذاتي، وإنما مفهوم الشيء دخيل
في معنى الناطق اللغوي. يعني يوجد لدينا معنى منطقي للناطق ومعنى لغوي للناطق، ومفهوم الشيء دخيل في المعنى اللغوي للناطق وليس دخيلا في المعنى المنطقي. وإذا لم يكن دخيلا في المعنى المنطقي للناطق فلا يلزم دخول العرض في الذات، وإنما هو شنو؟ دخيل في المعنى اللغوي، ولا مانع من أن يدخل الواضع في معنى كلمة الناطق ماذا يدخل؟ مفهوم الشيء. هذا لا مانع منه، ليس معناه دخول العرض في الذات، لأن هذا دخول في المعنى اللغوي وليس دخولا في المعنى المنطقي. والدخول في المعنى اللغوي لا يستلزم الدخول في المعنى المنطقي حتى يلزم دخول العرض في الذات. هذا جوابنا صاحب الفصول على الشق الأول. لأن الجواب المصنف الآخوند الخراساني يجيب فيقول: كلامك أيها يا صاحب الفصول كلامك لطيف، ولكن لا دليل على أن المناطق استعملوا كلمة الناطق في معنى يختلف عن معناها اللغوي، بل المناطق استعملوا كلمة الناطق بنفس معناها اللغوي ولا فرق بينهما. فإذا كان مفهوم الشيء دخيلا في المعنى اللغوي فهو دخيل في المعنى الاصطلاحي المنطقي، ويلزم منه دخول العرض في الذات. فجوابك ليس صحيح، إذ أن المعنى المنطقي هو عين المعنى اللغوي. قال: وقد أورد عليه، على ماذا؟ على ما قاله المحقق الشريف. وقد أورد عليه في الفصول بأنه يمكن أن نختار كلا الشقين، يا شقين، مفهوم الشيء أو مصداق الشيء، نختارهما معا ولا يرد علينا أي إشكال. أما الشق الأول أنه يمكن أن يختار الشق الأول، اللي هو شنو الشق الأول؟ أخذ مفهوم الشيء في الناطق اللي هو المشتق، نختاره ويدفع الإشكال بأن كون الناطق مثلا فصلا، كون الناطق فصلا مبني على عرف المنطقيين. المناطق اعتبروا الناطق فصلا ومن الأمور الذاتية، وهو عندهم لا يدخل في معنى كلمة الشيء، لا يدخل في معنى مفهوم الشيء، يعني الشيء بالحمل الأولي، بأن كون الناطق مثلا فصلا مبني على عرف المنطقيين، حيث اعتبروه مجردا عن مفهوم الذات. يعني مو هو ذات ثبت لها النطق، شيء ثبت لها النطق، لا لا، هذا الاعتبار إنما تم وين؟ في المعنى اللغوي. وذلك يعني شنو ذلك؟ يعني تجرد معنى الناطق عن دخالة الشيء فيه، يعني تجرده عن الذات التي ثبت لها النطق. هذا التجرد لا يعني أنه في اللغة أيضا هو شنو؟ مجرد، وإنما في اللغة ماذا؟ في اللغة لا، في اللغة قد أخذ فيه مفهوم الشيء،
فالناطق لغة هو شيء له نطق، فكون معناه بسيطا في المنطق لا يعني أن معناه بسيط وليس مركب في اللغة. يعني صاحب الفصول تريد يقول للمحقق الشريف، يقول له أيها المحقق الشريف، قولك إن المشتق بسيط هذا وين؟ في الفصل المنطقي، ولكن كون الفصل المنطقي بسيطا ولا يدخل فيه مفهوم الشيء والذات، هذا لا يعني أنه شنو أيضا في اللغة بسيطا ولا يدخل فيه معنى الشيء والذات. لذلك يقول وذلك يعني تجرده عن مفهوم الذات والشيء عند المناطق لا يوجب وضع الفاصل لغة. وضعه يعني وضع كلمة ناطق اللي هي المشتق، لا يوجب وضعه لغة كذلك. يعني شنو كذلك؟ يعني مجردا عن مفهوم الشيء والذات. بعد انت كمل العبارة، وبحثنا عن المشتق ليس عن المعنى المنطقي، وإنما هو بحث عن المعنى اللغوي، فيكون بسيطا أم مركبا؟ ذهنك وياه إن شاء الله سيكون مركبا. المفهوم المنطقي بسيط، ولكن بساطته المنطقية لا تستلزم أن معناه اللغوي بسيط، لا، معناه اللغوي مركب، وبحثنا عن المعنى اللغوي، فإذا سيكون المشتق في بحثنا مركبا وليس بسيطا. وفيه أنه من المقطوع، هذا جواب المصنف، أن المعنى المنطقي لا يختلف عن المعنى اللغوي، أنه من المقطوع أن مثل الناطق قد اعتبر عند المناطق فصلا، اعتبر فصلا بلا تصرف في معناه اللغوي أصلا، بل بما له من المعنى اللغوي كما لا يخفى. فالفصل كلمة الناطق التي جعلت فصلا عند المناطق هي عينها كلمة الناطق بالمعنى اللغوي، فإذا اكتشفنا أنها عند المناطق بسيطة فإذا هي عند اللغوي بسيطة، فالمشتق سيكون بسيطا. واضح هذا؟ يعني كأنه يريد يقول أكو ملازم، هو معنى واحد، إما تقول مركب عند المناطق وعند اللغويين ويلزم منه الإشكال دخول العرب في الذات، وإما أن تقول بسيط في المنطق، فلا بد أن تقول هو بسيط عند اللغويين لأنه بمعنى واحد وليس له معنى متعدد. والتحقيق صحيح صحيح. لا، الآن قاعد نحكي عن المعنى اللغوي للناطق، المعنى اللغوي للناطق. لا، فرقوا بالمطلب. نحن بحثنا عن الناطق بما هو موضوع لغوي لا بما هو موضوع منطقي. زين، فإذا كان موضوع لغوي هل هو بسيط أم مركب؟ زين، إن قلت مركب قال المحقق الشريف هذا المعنى اللغوي نفسه استعمل في المنطق، وهذا يعني أن شيء له نطق، يعني كلمة شيء صارت عرض عام دخيل في شيء ذاتي عند المناطق، وهذا مستحيل. فإذا كان استعماله على نحو التركيب مستحيلا عند المناطق، هذا يعني أن المناطق استعملوه بالمعنى البسيط. إذا كان المناطق استعملوه بالمعنى البسيط والمعنى المنطقي هو عين المعنى اللغوي، فلا بد أن يكون الاستعمال اللغوي أيضا بسيطا، ومحل بحثنا عن اللغوي. فإذا ثبت أنه بسيط فبحثنا عن البسيط. والتحقيق، المصنف يذكر تحقيقا لطيفا
للجواب عن كلام المحقق الشريف وعن صاحب الفصول بجملة واحدة. فيقول مقدمة: الفصل على نوعين. النوع الأول الفصل في الاصطلاح الفلسفي، ويراد منه الأمر الداخل في الذات والمقوم للذات والمميز للذات والماهية عن غيرها من الماهيات، واقعا وفي نفس الأمر. واقعا وفي نفس الأمر هو دخيل في الذات ومقوم للذات ومميز للذات عن الماهيات الأخرى. واقعا وفي نفس الأمر، سواء علمنا به أو لم نعلم به. المعنى الثاني للفصل هو الفصل في الاصطلاح المشهور المنطقي، ويراد منه أن الذات تكون لها أحيانا جملة من الخواص واللوازم، وهذه الخواص واللوازم بعضها أظهر وأوضح من غيرها. فنحن نأخذ ذلك الأمر الخاص واللازم الذي هو أوضح وأجلى من غيره ونعتبره فصلا. فالفصل في الاصطلاح المنطقي ليس هو المقوم للذات في الواقع ونفس الأمر، لا، وإنما هو ماذا؟ وإنما هو لازم للذات ومن خواص الذات، لكنه من الخواص الواضحة والبارزة والبينة. ولذلك يعتبر الناطق فصلا أو ليس فصلا بالاصطلاح المنطقي؟ يعتبر فصلا، لكن بأي معنى؟ بمعنى يعني هو لازم للذات، خاص للذات، يعني هو عرض خاصة، وهذا أبرز من غيره، لذلك اعتبرناه فصلا. وإلا هو في الحقيقة ليس نفس الذات ولا جزء الذات، بل هو أمر عرضي، لكن لأنه واضح وبين اعتبرناه فصلا. هذه مقدمة. بعد المقدمة نقول الناطق هو من الأمور العرضية للإنسان، وليس فصلا مقوما حسب الاصطلاح الفلسفي، وإنما نطلق عليه الفاصل بالاصطلاح المنطقي. والسؤال هنا: لماذا نعتبر الناطق خاصة وليس فصلا فلسفيا حقيقيا ومقوما للذات؟ لماذا نعتبره لازما للذات؟ لماذا نعتبره خاصة؟ لماذا لا نعتبره جزء الذات؟ اكو علة لو ماكو علة؟ الجواب: وذلك لأن الناطق إما مأخوذ من النطق بمعنى التكلم، وحينئذ التكلم والنطق بمعنى التكلم ليس من الأمور الذاتية، بل هو من الكيفيات المسموعة، والكيفيات المسموعة أمر عرضي وليس أمرا ذاتيا.
هذا إما أن يكون شنو النطق بمعنى التكلم، وإما أن يكون الناطق من النطق بمعنى الفكر وإدراك الكليات، وهذا أيضا ليس من ذاتيات باب إيثاغوجي، يعني جنس وفاق، ليس من الذاتيات. لماذا؟ لأنه على مختلف الآراء سيكون أمرا ليس ذاتيا، وإنما هو أمر عرضي. توضيح ذلك: النطق بمعنى الإدراك والعلم اختلفوا فيه على آراء. الرأي الأول ما ذهب إليه صدر المتألهين قدس سره، حيث قال: العلم والإدراك هو نحو من الوجود، يعني هو معنى للوجود، هو نور، حقيقة نورانية، فهو وجود، والوجود في قبال الماهية، والبحث عن الذات والعرض بالنسبة للماهية وليس للوجود. فإذا كان الناطق مأخوذ من النطق بمعنى العلم، والعلم على رأي صدر المتألهين هو وجود نوراني، هذا يعني أن الناطق ذاتي أو ليس ذاتيا؟ أصلا ليس ذاتيا ولا عرضيا، بل في قبال الذات والعرضي. الرأي الثاني يقول العلم، طبعا هذا الرأي الثاني هو لمشهور المدرسة المشائية، قالوا العلم مندرج تحت الكيفيات النفسانية، فالعلم هو كيف نفساني. وعلى هذا الرأي إذا كان العلم من الكيف النفساني فالكيفيات على مختلف أنواعها، كيفيات مسموعة، كيفيات نفسانية أو غير ذلك، هي من الأمور العرضية وليست من الأمور الجوهرية والذاتية. الرأي الثالث ما ذهب إليه الفخر الرازي، حيث قال العلم من مقولة الانفعال، وإن كان تارة يكون من مقولة الفعل، إذن هو من مقولة الفعل والانفعال، وأيضا هو إذن شنو؟ مقولة عرضية. الفعل والانفعال من المقولات العرضية وليست من المقولات وليست من الجوهر. وقال بعضهم، هذا الرأي الرابع، وقال بعضهم العلم من مقولة الإضافة، وأيضا نفس الكلام مقولة الإضافة إذن هي من الأمور العرضية. إذن سواء فسرنا العلم بالوجود كما قال صدر المتألهين، أو فسرنا العلم بالكيف النفساني كما قالت المدرسة المشائية، أو فسرناه بمقولة الانفعال كما هو رفرازي، أو فسرناه بمقولة الإضافة كما هو الرأي الرابع، على جميع هذه الآراء النطق والعلم لا يكون داخلا في الذات ولا نفس الذات. إذن إن فسرنا الناطق من النطق بمعنى التكلم فهو من الكيفيات المسموعة وهو أمر عرضي، وإن فسرناه النطق بمعنى إدراك الكليات والعلم فهو على جميع الآراء ليس أمرا ذاتيا. إذن على جميع الفروض الناطق ليس من الأمور الذاتية، بل هو من الأمور الخارجة عن الذات. لذلك هو أمر ذاتي أم خاصة؟ خاصة، أمر عرضي لازم للذات. وإذا كان لازما للذات وأمرا عرضيا وليس أمرا ذاتيا
فإذا أدخلنا في حقيقة الناطق مفهوم الشيء لا يلزم من ذلك المحذور الذي قاله المحقق الشريف، وهو دخول الأمر العرضي في الذاتي، إذ تبين أن الناطق ليس أمرا ذاتيا بل هو أمر عرضي. نعم هناك محذور واحد، وهو دخول العرض العام في معنى الخاصة. العرض العام هو مفهوم الشيء، والخاصة الناطق. فإذا أدخلنا مفهوم الشيء في معنى الناطق وعرفنا الناطق بأنه شيء له نطق، هذا يعني أن العرض العام صار دخيلا في الخاصة. وهذا محذور أو ليس محذورا؟ وهذا ليس محذورا، إذ مع تقييده بالخاصة يتحول إلى خاصة، كقولنا الإنسان ماش مستقيم القامة. ماش مستقيم القامة، إذا تأخذ ماش وحدها هذا عرض عام، مستقيم القامة وحدها خاصة. فإذا جمعناهما ماش مستقيم القامة صار خاصة أم صار عرضا عاما؟ صار خاصة، لأن الماشي المستقيم القامة هو خاصة للإنسان. ولذلك قالوا الخاصة على نوعين: خاصة مفردة كالضاحك، وخاصة مركبة كقولنا ماش مستقيم القامة. أو قولهم في الخفاش طائر ولود. طائر ولود خاصة علما للخفاش، لأن الوحيد من الطيور الذي يلد هو الخفاش. لكن خاصة شنو؟ مركبة، طائر وشنو؟ وولود. طبعا وهي من اللطائف يعني بالنسبة للخفاش اللي هو الطائر الولود، أجروا مسابقة يعني أنه كيف تميز بين الحيوان الولود والحيوان الذي يبيض ولا يلد. فصعب عليهم الجواب، إلى أن أجابهم شخص قال لهم، أشار له الإمام علي سلام الله عليه قبل 1000 سنة في أكثر من 1000 سنة في نهج البلاغة، حيث الإمام سلام الله عليه جعل علامة، قال: من كان له أذنان ظاهرتان فهو ولود، ومن كانت له فتحة بدون أذن ظاهرية فهو يبيض، والخفاش له أذنان بارزتان ظاهرتان فهو حيوان ولود، بخلاف الطيور الأخرى فإنها ليست لها أذن ظاهرة. ميزة لطيفة، خاصة لطيفة. المهم، إذن لا مانع من إدخال العرض العام في الخاصة، فندخل مفهوم الشيء اللي هو العرض العام على خاصة الإنسان، وهي اللي شنو خاصة الإنسان؟ وهي الناطق. فنقول الناطق شيء له نطق، لا يلزم منه دخول العرض على الذاتي، بل دخول العرض على العرض، وهذا لا إشكال فيه. قال: والتحقيق أن يقال إن مثل الناطق ليس بفصل حقيقي، يعني الناطق والصاهل وغير ذلك ليس بفصل حقيقي. يعني شنو بفصل حقيقي؟ يعني فصل حقيقي بالاصطلاح الفلسفي المقوم للذات في الواقع ونفس الأمر، لا، بل هو لازم ما هو الفاصل، لازم لذلك الفصل الحقيقي، لازم للذات، وهو أظهر خواصه. أظهر خواص من؟ خواص الفصل الحقيقي، يعني خواص الذات. فكلمة الناطق راح تصير خاصة وليست فصلا حقيقيا، وإنما يكون الناطق فصلا مشهوريا منطقيا.
يوضع مكانه مكان من؟ مكان الفصل الحقيقي. طبعا متى؟ إذا لم يعلم نفسه. يعني شنو؟ إذا لم نعلم الفصل الحقيقي فنضع مكانه الفصل المنطقي اللي هو الخاص. سؤال: معرفة الفصل الحقيقي ميسورة وممكنة؟ قالوا غير ميسورة وممكنة، لا يعلم بها إلا علام الغيوب ومن تعلم بعد ذلك من علام الغيوب. أما غيره من الناس فلا يستطيع أن يدرك الخواص الذاتية للأشياء. إذا لم يعلم نفس الفصل الحقيقي، بل لا يكاد يعلم، أصلا هو يستحيل أن يعلم كما صرحوا بذلك كما حقق في محله. زين. ولذا يعني شنو ولذا؟ يعني ولأن الفصل الحقيقي لا يمكن أن يعلم، فنلتجئ علما إلى الفصل المنطقي وهو الخاصة. ولذا يمكن في المنطق أن يجعلوا فصلين. يجعلوا شنو؟ فصلين كما في الحيوان. ما هو فصل الحيوان؟ حساس متحرك بالإرادة، فجعلوا فصلين في عرض واحد ونسبة واحدة. هذا يعني أنهما ليسا فصلين حقيقيين، إذ أن المميز الحقيقي للذات في الواقع ونفس الأمر لا بد أن يكون شيئا واحدا. فإذا ذكروا شيئين نفهم أنه ليس هو الأمر الحقيقي بل هو لوازم للأمر الحقيقي. ولذا ربما يجعل لازمان مكانه مكان الفصل الحقيقي. طبعا إذا كانا هذان اللازمان إذا كانا متساويي النسبة إليه، يعني إلى ذلك الفصل الحقيقي الذاتي. مثاله كالحساس والمتحرك بالإرادة في الحيوان. هاي كلها مقدمة. إذا كلمة الناطق هي فصل ذاتي أم أمر عرضي؟ أمر عرضي. وعليه يعني بناء على أن الناطق ليس بفصل حقيقي فلا بأس بأخذ مفهوم الشيء، يعني بالحمل الأولي في مثل الناطق، ولا يلزم منه دخول العرض في الذاتي وتقوم الذاتي بالعرضي. هذا لا يلزم. نعم، ماذا يلزم؟ دخول العرض العام في الخاصة، وهذا ممكن لو مستحيل، هذا لا محذور فيه. فإنه هو إنه الناطق أو الشيء قصدي، فإنه وإن كان عرضا عاما، الشيء وإن كان عرضا عاما لا فصلا مقوما للإنسان، إلا أنه بعد تقييده بالنطق، يعني شو نقول؟ شيء له النطق واتصافه بالنطق، ايش راح يصير؟ يقول كان من أظهر خواصه. خواص من؟ خواص الفصل الحقيقي الذاتي، لكن راح يصير خاصة مفردة لو مركبة. خاصة مركبة، شيء له النطق، مركبة من أمرين عرضيين، كقولنا شنو؟ الحيوان حساس متحرك بالإرادة، وكقولنا الخفاش طائر ولود. هذا لا إشكال فيه. وبالجملة لا يلزم من أخذ مفهوم الشيء في معنى المشتق كالناطق، لا يلزم إلا دخول العرض العام في الخاصة، اللي هي الخاصة منين؟ هم من العرضي، التي هي من العرضي. ولا يلزم منه شنو؟ دخول العرض العام في الفصل الحقيقي اللي هو من الذاتيات. فلا يلزم دخول العرضي في الذاتي، وإنما يلزم دخول العرضي في العرضي. لا يلزم إلا دخول العرض في الخاصة التي هي من العرضي.
لا دخول الخاصة في الفصل الحقيقي الذي هو من الذات، فلا يرد إشكال المحقق الشريف. فتدبر جيدا. ثم قال، من الذي قال؟ صاحب الفصول. يعني احنا بداية الدرس قلنا صاحب الفصول قال نستطيع أن نختار الشق الأول ونجيب، وهذا ما تم. الآن يقول وكذلك نستطيع أن نختار الشق الثاني ونقول الشيء دخيل في الناطق لكن لا بالحمل الأول، وإنما بالحمل الشائع الصناعي، أي مصداق الشيء وليس مفهوم الشيء. ومع ذلك لا يلزم الإشكال الذي طرحه المحقق الشريف، اللي هو شنو الإشكال؟ انقلاب القضية الممكنة بالإمكان الخاص إلى قضية ضرورية. لماذا لا يلزم الانقلاب؟ يقول وذلك لأننا إذا قلنا أن الضاحك معناه شيء له الضحك، يعني المصداق اللي هو شنو المراد به؟ الشيء الإنسان. يقول هذا لا يلزم منه انقلاب القضية الممكنة إلى قضية ضرورية. لماذا؟ لأننا إذا أردنا أن ندخل المصداق بما هو مصداق بشكل مطلق في مفهوم الضاحك أو في مفهوم الإنسان، في حقيقة الإنسان، يلزم حينئذ الإشكال الذي قلتموه. ولكننا لا نأخذه مطلقا، وإنما نأخذه مقيدا. نأخذه شنو؟ مقيدا. يعني شنو مقيدا؟ شيء له الضحك، فنقيد المصداق بمن؟ بالوصف والعنوان، وهو عنوان الضحك. يعني ما نقول الإنسان شيء ونسكت، لا، الإنسان شيء له الضحك، فنقيد الشيئية المصداقية بمن؟ بثبوت الوصف وهو الضحك. لأن والضحك ممكن لو ضروري، الضحك ممكن، فلا تتحول القضية من ممكنة إلى ضرورية، بل تبقى قضية ممكنة بلحاظ الوصف والعنوان والقيد. قال ثم قال إنه يمكن أن يختار الوجه الثاني أيضا، كما قد اخترنا الوجه الأول وأجبنا عنه. طبعا هنا قال الشق الأول، هنا شنو قال؟ الوجه الثاني. كون يعني نوافق بيناتهم، كون نقول الشق الثاني، ويمكن أن يختار الشق الثاني أيضا ويجاب. يعني شنو الشق الثاني؟ يعني شيء بالحمل الشائع، يعني المصداق. ويجاب عن الانقلاب، يجاب عن الانقلاب بأن المحمول ليس هو مصداق الشيء والذات مطلقا. يعني شنو مطلقا؟ يعني من دون قيد، بل مقيدا بالوصف، اللي هو شنو الوصف؟ الضحك. وليس ثبوته للموضوع، يعني وليس ثبوت المصداق للموضوع حينئذ بالضرورة. ليش بالضرورة؟ لا يكون بالضرورة، لأن الضحك ليس أمرا ضروري، بل هو أمر ممكن، وما يقيد بالأمر الممكن فهو ممكن، لجواز أن لا يكون ثبوت القيد ضروريا. إن كان القيد ضروري كلامك صحيح، لكن القيد في مثل الضاحك
ليس ضروريا، فالقضية لا تنقلب من ممكنة إلى ضرورية. وليس ثبوت المصداق للموضوع، يعني كون هذا المصداق للذات. احنا قلنا بأن المحمول ليس مصداق الشيء والذات مطلقا اللي حملناه على الإنسان. يعني حينما نقول الإنسان شيء يعني مصداق له الذات، فلم نحمل مصداق الإنسان على الإنسان حتى يقال حمل الشيء على نفسه ويكون قضية ضرورية، ثبوت الشيء لنفسه ضروري وسلبه ممتنع. بل المصداق المقيد بوصف الناطق والمصداق المقيد بوصف الناطق ثبوته للإنسان اللي هو الموضوع ضروري أو ليس ضروريا؟ ليس ضروريا. لماذا ليس ضروريا؟ لأنه القيد قد يكون شنو؟ ليس ضروريا، ونحن نتبع القيد. فإذا كان القيد ليس ضروريا فهنا ثبوته ليس ضروريا، فلا تنقلب الممكن إلى ضرورية. ويمكن أن يقال تفصيل يأتي. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. السيد